سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نشارك معكم هذا ال produit، ها هو الزين. هذا ال produit راه فيه 102 ديال الغسله. هذا زوين ديال الماكينة اوتوماتيك، فيه الريحة زوينة. شوفوا الختوريه ديالو، نوريكم كيفاش دايرة الختوريه ديالو. ها انتم نقرب لكم، ها هو فيه واحد الريحة يا سلام، ريحته زوينة. هادي راه القرعة الثالثة، هادي راه القرعة الثالثة اللي جربت. راه ال produit زوين، غير خذوه. هذا ماشي اشهار ديالو ولكن حيت استعملته. هادي راه القرعة الثالثة، انا غنجيب لكم القرعة الاولى وتشوفوها. ها نتوما، ها هو ال produit شفتو لكم. هذا راه داير 1360 في المحل اللي كيبيع المواد ديال التنظيف، تلقاوه في 1360، ولكن مشيو عند شي هري ولا شي حاجة تقدر تلقاوه بقل الثمن. المهم هذا هو الثمن اللي كناخذ به انايا 1360. راه شوفوا ال produit كي داير زوين، ها هو شوفوا الختوريه ديالو والريحه فيه يا سلام، تشموكم كنتو قراب تشموها. المهم علينا، اي حاجة غتبغي تشري ولا شي حاجة راه غتمشي تشوفو، هو ضروري غتشم تهز الغلاقه وتشم ال produit على باش تقدر تاخذو ولا ما تاخذوش، ولكن راه زوين على ضمانتي. هذا هو ال produit اللي كنصبن به واللي كنبقى نصبن به، هذا هو اللي قنعني. جربت ميو، جربت اريال، جربت شحال من حاجة، ولكن الزين هو اللي عجبني. ما تنساوش ديروا like واشتراك في القناة، كنبغيكم بزاف، واي حاجة كنشاركها معكم ما كنبخل عليكم حتى شي حاجة. راك شفتوا دخلتوا شفتوا الفيديو ديال الكوزينة، فيديو ديال la vaisselle، فيديو ديال اي حاجة كنشاركها معكم بالتفاصيل.